اللي دار عروسه في العام دار problème. العرايسات مشاو بكري بكري، كانت العروسة عليها الحياة والهمه والشان. اليوم ولات العروسة واش هي معرسه وشاده الواتساب تهضر مع صحاباتها. احوجي، هذه هي الدنيا. ها انا جايبه العروسة عندي الدار، الناس على الصباح على 6 اللي عندها العرايسات اللي يسماو عرايسات، على 6 تاع الصباح راها تخمل، راها خابزه الخبز، راها مسايقه، راها منوضه الوليدات ولبساهم كاسيهم ومدوشه لهم ومنوضه الراجل مشى يخدم. انايا عندي العروسة 11 تاع الصباح عاد نقلب لهاد الجهة المدافع، عاوتاني 12 سكينة نوضي، فين راكي؟ فين راها؟ راها سابع نومه، تبات قصاره مع التليفون. انا 5 تاع الصباح نوض عاد نصلي الفجر، كاع تي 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 كا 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 كي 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 ويك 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 ويك. اسمراك باغيين من هاد الدنيا ويقول لك يا رجال راهم يطلقونا. نتوما كونوا نساء باش الرجال ما يطلقوكمش، ماشي نتيا ديري هاك راسك وكي تولي لدار باك يولي الراجل ماشي زين. انا نزيد مع الحق، ما نزيدش انايا مع الكذوب. لو كان ولدي فيه des problèmes انا نزير ولدي ونعطيه بالحزامه حتى يتسقد. ولكن العرايسات الاغلبية تاعهم ماشي نساء. واش العروسة اللي تلبس السروال هذه عروسه؟ انا ولدي مطقها، راه عندي العروسة تلبس الجلابه بصح فنيانه بيضة ما تعرفش طيبها. خدا داري والله لا بيضة ما تعرفش طيبها. داك النهار قلت لها ديري الطعام، قالت لك excusez-moi ولا كي قالت لي والديها ما قدش انايا ندير هاد الشيء. قالت لك تفاري خسروا، انايا اللي تفاري انايا نقردوا غير على ظهري من نحكوه. ايوا هادي هي الدنيا. الله يلعن تصيدك وتصيد والديك الكلب، راها معصباني ودايره فيا الغدة، والله الا مخرجه فيا الجنون. اني عند عايدة، ها هي عايدة معايا، اني عندها راني ضيفه. ايوا وهضرت مع العروسة تاعي appel vidéo، فقعتني نوضت فيا الجنون الكحل، نوضتهم فيا. وكلت عليك الله ليه لا يربحك، ليه لا يسهل عليك يا بنيتي، كيما راكي فاقعاني الله يجعل ربي ولادك يشفعوك، كاع اللي درتيه فيا ولادك يديروه فيك. راني نايضه.